بقى هيثم يعيط ويعيط ويعيط حتى قلقني. هزت عليه قال لي اخر مرة تكوبي عليا. قلت له انايا ما نحبش اللي يعيط عليا وما نحبش اللي يطلع عليا صوته ويأمرني هكذاك، فهمت؟ تربيت على الحرية ورأيي اللي يمشي، اهدر معايا عادي وعلاه العياط كاع هكا. قال لي والله راسك خشانه بنت الناس، حطي رجلك في الارض. قلت له علاه تعيط واش بغيت؟ قال لي عيطت لمرتي نهدر معاها. قلت له علاش تعيطي؟ قال لي واش بيك تاكلي في روحك كاع هكا، خير برك علاش تعيط لي؟ قال لي عيطتك سقسي عليك، انتي ما تسقسي عليا ما والو. قلت له ياك راك بخير؟ قال لي شوية شوية مانيش مليح، راني حاب نجي نفتح ونعقد، مانيش قادر نزيد نصبر، وزيد اخر مرة تخرجي بلا شوري. قلت له هيثم اسمع، نهار جيت تخطبني اعطيتني شروطك وعطيتك شروطي وتفهمنا على كلش، والحاجة هذه ما دخلتش بين الشرطين. انا دوكا راني في دارنا، امي حبيت نخرج راني مع خاوتي مانيش وحدي. قال لي راني نغير عليك. قلت له بصح مانيش وحدي، كيما اليوم خرجت مع امير. قال لي معلش بصح رائد بعدي عليه قد ما تقدري. قلت له رائد ولد عمي ما نقدرش، وانا في فرد دار معاه ما نهدرش معاه مستحيل. قال لي راني قلت لك رائد ما تزيديش تهدري معاه ولا تدوري حذاه ولا تبقي قريبه منه. قلت له وعلاه ركزت على رائد بالذات من بين كامل ولاد عمومي كامل راهم في بزاف. قال لي هكا انا ورائد ما نتحابوش وما نحبوش يدور بيك، وزيد هو بونساوين من طفله لطفله وتمسخر بشحال من طفله ومن بينهم اختي، يلعب كيما يحب ويطيش. قلت له رائد؟ قال لي ايه، يبان لك برك باللي عاقل، mais هو نار تحت التبن، يلعب بهم من بعدها يروح ويخليهم، وكما تعرفي البنات ينجذبوا ليه من بعدها يمرضوا. اختي بسبتو قريب ماتت، حتى من بنت عمي شوكاني بهدرتو، يسمى ظهر لعاب بنات الناس وراح يلعب بيا. قلت له راح نرقد غدوة ان شاء الله. قال لي تصبحي بخير وكوبا. طيشت التليفون ونوضت نبكي، صار هكا يا رخيص تلعب ببنات الناس. حكمت قلبي هكا ضرني من هدرتو، توجعت من كلامه. ايه وعلىها راني نبكي انا يا اخي، ما نحبو ما والو، يحب ولا يقعد، هذا كلام كذب. بديت نجذب ليه ونحبه. يا ربي علاه اللي حبيته هو اظهر خداع، يا ربي عاوني بعدوا عليا يا ربي، راني حبيته وقتها حبيته كاع هكا ما كانش على بالي من اول نظره، وذوكا كي توجعت عرفت باللي نحبه، بصح بعد واش، بعد ما ظهر خداع. معلش يا رائد انت العب وانا يا نخليك، اصبر برك من اليوم ما زدتش نهضر معاك والله نتعامل معاك خامج رخيص. بقيت نبكي ونخمم في هدرة رائد وكيف اعترف لي كان عنده اسلوب بيخليك تسمعيه وانتي ساكتة. رائد صراحة هو الشخص اللي نتمناه وتتمناه اي طفلة، رزين، شخصية كاريزما وكلش فيها اشباب، بصح واش سمعت عليه خلاني ننفر منه. صاي ماريا انسايه دوكا مادام راكي في البداية تاع الحب، خير ما لا تطيحي على راسك. نضت وضيت صليت وهزيت تليفوني درت ال numéro تاع رائد في الروجيتي، صاي بديت نكرهه بصح نكذب على روحي. رقدت ونفس الكوابيس، وحدي نمشي ونتبع في صوت هيثم ودايما عبدي يجبدني. مع فتحت عيني سمعت صوت الأذان تاع الفجر، نضت وضيت وصليت وعاودت رجعت رقدت. مع الصباح نضت انايا صبحت عليهم وفوت درت روتينية عادي، عقبت نهاري مع أمير برك باش نتجنب رائد وما يهدرش معايا، مانيش حابة نهدر معاه. فاق بيا أمير بلي مانيش مليحة، قال لي واش كاين؟ قلت له ما كاين والو، غدوه résultat تاع الباك راني متوترة. قال لي ان شاء الله تنجحي وتفرحي. قلت له ان شاء الله. قلت له واش رايك ندورو شوية برا ونتغداو برا؟ OK اصبر نسلم على جدي وجدتي ونجي. رحت صبحت عليهم كامل وقلت لجدي يعني خارجه. نطق سيف قال لي مع من؟ قلت له مع امير. سكت، هو صح صعيب بصح بديت نحس باللي بدا يرخف شوية، ما بقاش كيما الاول، كيما اليوم اللي تلاقيته به يا ابن عمي. كان تقول لي معرف ما تهدرش معاه. رحت بدلت وخرجت هكا مع امير، حوسنا شوية، داني بلايص هكا واحد اخرين عرفني بيهم. ما بعد رحنا نتغداو وحنا نهضروا صونا التليفون تاع امير من الخدمة. ناض خرج برا باش يهدر، كي ناض هو جاو زوج les jeunes قعدوا مقابليني في بلاصة امير وبداو يهضروا قلقوني. قلت لهم نوضوا خليوني وحدي. قال لي كيف نخليو الزين هذا كامل ونوضوا ولا تحبي مول المادة؟ حتى حنايا عندنا. قلت لهم ما نحبش مول المادة، نحب مول الرجله اللي ما فيكمش نتوما ريحتها. كيف تتبلاو طفله خاطيتكم ترضوا لها هذا الشيء، ترضوا هذا الشيء لخواتاتكم. ما عجبتهمش الهضرة. بصح كي جا امير شافوه ناضوا يجريو، الحمد لله جا امير كمل قعد. حبيت نقول له خفت يزيد يضربهم، قلت كي نخرج ونقول له. كملنا تغدينا هكا سلكنا وخرجنا. وليت حكيت له قال لي وعلى ما قلتي ليش قبيلة، وحتى ثم كنا راني ربيتهم. قلت له ما تخافش، عطيتهم الحس. قال لي اخر مرة ما تقولي ليش. قلت له OK. كملنا درنا رحنا مع العشية، شريت شوية سقايط وتفاهمنا مع امير نديرو سهريه في الليل نتفرجوا فيلم باش ننسى stress هذا اللي راني فيه تاع الباك. قال لي OK. بدلت قشي ورحت عاونت البنات وتليمنا تعشينا مع بعض. من بعد خرجوا برا كامل يقصروا. قلت لجدي غدوة تخرج النتيجة تاع الباك. قال لي ربي يوفقك بنتي وان شاء الله تنجحي. قلت له امين يا ربي. كامل ردوا لي امين. اما رائد من البارح ما شفتوش، بالك رجع لخدمته ممكن. كملنا حكينا. من بعد رحت مع امير وانيس وخالد للصالون تاعنا، راحوا هما يخيروا فيلم وانايا يعني كبيت لاتاي ودرت فوشار ومكسرات وشوكولا وديتهم للصالون. خيرنا فيلم تاع رعب نحبهم بزاف ونموت عليهم. تفرجنا ونسيت روحي خلاص. رقدنا في الصالون، رقدنا مدقدقين حتى للصباح. يما نوضتنا نروحوا لبلايصنا، كان وقت الفجر. نضت وضيت صليت وحكمت بلاصتي، كملت رقادي. ثم نضت جوية 10، شفت الساعة في التليفون، ايه لقيت les appels بزاف من البارح ما هزيتوش، و les messages ثانية فوق اللي يلزم. حليت لقيت numéro جديد معيط 20 مرة ومع message علاه بلوكيتو. عرفتو بلي رائد. من بعد هيثم قريب 100 message ويتوعد فيا كيفاش نخرج بلا ما نقولو وعلاه ندير في رايي برك وراني نلعب ورا ظهره. طفيتو ونضت. ما كفانيش اليوم النتيجة تاع الباك حتى يزيدوا يمرضوني هذو زوج. هيا يروحوا يلعبوا على رواحهم. نضت غسلت وجهي هكا ورحت صبحت على بابا، من بعد على ماما ويما، وقلت لهم اليوم ال ménage تاع الدار كامل عليا، نتوما شوفوا وين تروحوا. قال لي لا لا بزاف عليك. قلت لهم باش ننحي روحي برك وننسى stress هذاك تاع الباك ونقتل الوقت اللي راهو حاكمني. قال لي معليش. هما خرجوا يقضيو وبابا بدا يمشي شوية شوية، راح مع عمامي يشوفوا في خدمتهم، وانا قفلت الباب تاع الدار باش ما يدخل حتى واحد لانه نحب نخدم براحتي. لبست فيزو تاع الصيف من فوق بيستي ولميت شريط ومطيشه ودرت تلفزيون قرآن وبديت نخدم. هزيت الفريش كامل تاع الصالو ونحيت لهم التبديله تاعهم وحطيتهم يتغسلوا، ورحت للشنابر تاوعنا، يعني تاوعنا كامل. نحيت التبديله تاع السرة كامل وحطيتهم حتى هما مع تاع الصاله يتغسلوا. مسحت الغبرة وبديت للشومبرا تاع خاوتي، مسحت لهم الغبرة وسيقتهم مليح مليح، وحليت حتى التاقه حتى من الصلدوبه ونقيتها وحطيت الحوايج يتغسلوا. ديتهم للشومبرا تاع الغسيل. من بعد رحت شومبرتي يما كيف كيف، من بعد شومبرة ماما، من بعد شومبرتي. نحيت القش الاول اللي يتغسل وحطيت القش وهذاك طلعت الفوق انشرته. عاودت هبطت ورحت للكوزينه، غسلت لهم معنا مساحتهم وخبيتهم وسيقت الكوزينة. من بعد رحت للصالون مسحت له هكذا الغبرة مليح مليح وسيقته. رحت نحيت القش وطلعت انشرته الفوق بعد ما سيقت ال hall. ورجعت للحوايج لميتهم هكا لبلاصتهم ودرت التبديلات جدد. المهم رجعت الدنيا تشعل شايل. شفت في الساعة لقيتها قريب 2 ساعة، مازال وقت. رحت قليت العظام، تغديت وغسلت واش طيبت. من بعد رحت للشومبرة تاعي. اتدوشت وشيحت شعري، كنت غلبانه. رحت حليت الباب تاع البرة وقفلت كامل التواقي على القايله، ورحت طحت رقدت. حسيت غير فيه واحد ينوض فيا ويمسح على شعري. حليت عيني لقيته امير، قال لي نوضي الفنيانه راهي قريب 4. قلت له ياه الحق الوقت. قال لي بالعقل برك، علاه مزروبه هكا، هدني روحك، راهم كل برا يستناو فيك، نوضي نوضي كاش ما تاكلي وارواحي. قلت له OK. نوض غسلت وجهي وتوضيت، صليت صلاتي الظهر، ورحت طيبت الفنجان تاع حليب، كليت معاه كاطو، هزيت التليفون فتحته، ايه عرام les appels، واش هذا؟ قلت ما يكون غير السامطين هذوك الزوج. خرجت لقيتهم برا كامل، من هزيت عيني طحت عيني عنده هو، ايه رائد. خرجت رحت عندهم وهما يكورجوا فيا. قلت لهم على بالي بلي نديه، حابة معدل باش نقدر نقرا طبيبه. قال لي ان شاء الله. بدا الوقت يدق. اصحاب اللي عقبوا الباك يعرفوا الشعور هذاك، وربي ينجح كل واحد ويعطيه فرحه تاع النجاح. لا علينا، غير قرب وقت النتيجة وأنا على أعصابي وندعي ربي، ما قدرتش نحكم التليفون، يدي يترعدوا وحدهم وحدهم. عيطت الأمير قلت له هاك شوف لي، ومديت له الورقة كاتبة فيها الرقم تاع التسجيل، وأنا بقيت نمشي رايحة جاية ودموعي يهبطوا حدهم وحدهم. وفي هذا الوقت نروح شوية الرائد. ماريا حبيتها وكل يوم يكبر حبي ليها، تعجبني شخصيتها قوية في نفس الوقت ضعيفة. نهار شفتها وهذوك يتبلوا فيها راح نهبل، ضربتهم وكسرت لهم وجوههم وما بردش قلبي. لا غالب ما نحب حتى واحد يقيسها، وكل مشي la police هدرت معاهم وفهمتهم باللي احنا بعد الدولة، وباللي هذو تبلوا الطفلة القريبة تاعنا، على هذه ضربناها. داهم وراحوا. درت عندها انا لقيتها تبكي وخايفة، أمير يهدر معاها. رحت عندهم وأمير راح يشيلها في الماء، قلت لها واش بيك؟ قالت لي خفت تباصيو. ضحكتني الطفلة هذه، ما زلت نحسها بريئة، بقيت نسكت فيها وأنا هايم فيها. الطفلة هذه هبلتني، سكنت لي في المخ وسكنت لي في كل بلاصة، عقلي مخي قلبي روحي كياني كله، كل شيء ملكته هي. بقيت نمسح لها في الدموع ونهدر معاها حتى جاء أمير. رحنا وفي الليل نعيط لها والو، دايرتني bloque. علاه واش كاين ما عرف. عيط لها ب la puce واحدة اخرى كيف كيف ما تهزش. واش بيها هذه دركا؟ وغير البارح والصباح كانت لاباس عليها، وكانوا اليومين هذو لازم نرجعها للخدمة، لازم عندي خدمة ايرجو ولازم نكملها. رجعت نخدم واليوم روحت، كنت متوحشها وعرفت بلي اليوم النتائج. كي خرجت من بيت حالتها خايفة ومتوترة، تمنيت نروح عندها ونتحضنها نعنقها ونقولها راني معاك ما تخافيش. هزت التليفون ترعد، ولت مدته الأمير وتبكي وقلبي يتقطع عليها. دخل الأمير رقم التسجيل وبقات هذيك الدور وأنا قلبي معاها، يا ربي نجحني برك. حتى شفت أمير وقف وأنا قلبي حبس معاه. راح لعنده هو يعيط ويقولها مبروك مبروك مبروك، وكامل يتعايطوا ويتفرحوا. نرجعوا لماريا. غير جاني امير وقال لي مبروكه، انا خلاص حنموت ونحيا. عدت نقز، قلت له شحال المعدل شحال المعدل؟ قال لي 18.99. طحت على طولي وبديت نبكي من الفرحة. ناضوا يزغرتوا وجدي قالهم جيبوا لي البارودة تاعي، كي هو كي عمامي، كل واحد جاب البارودة تاعو وبداو يضربوا. انا نبكي، حسيت واحد يحضن فيا، درت لقيته سيف، حضنته نبكي. قال لي خلاص كل شي مبروك، هاكي فرحتي وفرحتينا. كمشت عليه بقوة انايا، سيف بارك ليا، بقيت محضنته ونبكي. عاوني نضت هكا وباركوا لي كامل وانا ميته بالفرحه. المعدل اللي تمنيتو ديتو، كنت نقول 16، المهم يقبلوني في الطب. ساعة جبتو ب18. ربي يرزق كل واحد الفرحة تاع الباك. جات عندي ماما تحضنت فيا وتبكي، قالت لي كل شي مبروك على بنتي، فرحتيني دوكا تهنيت. قلت لها شفتي ماما جبتو اكثر من المعدل اللي تمنيتو. قالت لي بنتي قرايه ولا غير رفعتي لي راسي. كملت هكا معاها ورحت عند بابا وهو يمسح لي على راسي، قال لي كل شي مبروك بنتي. وجدي وعمامي ونساهم والبنات وجداتي كامل باركولي. وفي الفترة هذه كامل حبيتهم وحبوني. صح كاين شوية مشاكل بصح علاقتهم تهبل. وحنا في عاداتهم يديروا طمينه، بداو بالدقيق يقليو فيه هكا، يعني يقليوه، والغرس وزيد يذوبوا فيهم هكا، داروا بزاف حوايج وفرقوهم هكا على الدوار كامل، ما كانش دار ما عطاوهمش. وجدي قرر غدوة يذبح ويدير العشاء، يعرض الدوار كامل على الفرحة هذه. كملنا وزعنا الطمينة وبدينا نوجدوا الغدوة، حتى صوني تليفوني لقيته هيثم. هزيت عليه سقساني على المعدل، قال لي الله يبارك مرتي شاطرة. كلمة مرتي ما عجبتنيش من فمو. قلت له بارك فيك. قال لي واش ديري؟ قلت له رانا نوجدوا للحفلة غدوة ان شاء الله. قال لي انا نخليك دوكا خدام وكيما وصيتك رائد بعدي لي عليه. كي قال لي رائد شفت طول عنده، لقيته يشوف فيا وحاط يده في جيبه هكا ويد يتكيف بها، والرجل في الحيط ورجل على الارض، ولابس survêt gris جاي يهبل. بقيت تايهه معاه حتى سمعت صوته. هيثم قال لي سمعتيني؟ قلت له ايه سمعتك. قال لي مليح تهلاي في روحك. كوبيت وكملت مع البنات وجدنا كلش، وجدي عرض الجوارين هكا وصحاب العشائر الاخرين، حتى بيت هيثم وعرضهم. وانا الفرحة تاع الباك ماهيش سايعتني، خلوني نخدم كيما نخطط انايا لحفلتي. رحت صليت ورقدت. تعرفوا الرقده هذيك تاع الراحة، هكاك انا رقدت. بعد نضت هكا الصباح بكري، توضيت وصليت، من بعدها رحت تدوشت دوش هكا ملكي. اليوم حفلتي لازم نبان واو. كملت شيحت شعري هكا وعيطت الامير، قلت له اذا تديني نشري كاش روبا للفال. قال لي وجدي روحك نديك البوتيك تاعي، خيري واش تحبي؟ قلت له يعيشك خويا الغالي. لبست حوايجي ورحت معاه، شريت واش خصني ورجعت. بديت مع البنات نعدلو في الساحة بالطوابيل والديكور، ونسى عماميه يطيبوا في العشاء، وعمامي وولادهم برا حتى هما يسقموا في الحالة، الغنا والشطيح الزغاريت ستوبرك. الحالة مهولة ولا غير كان في بالي راح نفرح غير انا وماما برك وبابا وجوارينا. ما كانش على بالي بلي فرحتي راح تكمل اكثر من اللي كنت نتخيل. بصح ما كانش على بالي بلي ورا الفرحة هذه راح نعيش في خوف كبير. ولهنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله، وراح تكون اخر جزء. عليها تهلاو فيا البنات وقلشوني، ما تنسوش les j'aime و les commentaires الشابين تبعكم وال partage والاشتراك الناس اللي مش مشتركة. يلا قلشوني وفرحوني، نحبكم بزاف ونموت عليكم.